بعض المواطر كتخليك توصل للوجهة ديالك، ولكن الياماها 3 GT Plus كتخليك تستمتع بكل كيلومتر في الطريق. اليوم غنكتشفوا علاش هاد الموتور كيتعتبر ما بين اقوى المواطر sport touring في العالم. بداية غنهضروا على القلب النابض ديال هاد الموتور اللي كيجنب محرك CP2 بسعة 890 cc 4 cylindres all-in، واللي كيعطينا 119 horsepower في 10000 RPM، 73 نيوتن متر ديال ال couple في 7000 RPM، وهادشي كيخليه قوي في التسارع وممتع في القيادة. 4 temps injection، refroidissement liquide او بعض les soupapes في كل سيلندر، بوزن اجمالي اللي هو 232 كيلوغرام وب réservoir 19 لتر. اما بالنسبة لل électronique، فياماها 3 GT Plus جاية مجهزة باحدث التقنيات. اولها régulateur de vitesse اللي كيستعمل الرادار باش يحافظ تلقائيا على مسافة امنه مع السيارة اللي قدامك. ومن ناحية السلامة كتجينا بنظام ABS، traction control، slide control للتحكم في الانزلاق الجانبي، وايضا lift control باش يمنع طلوع العجلة الامامية اثناء التسارع. وزيادة على هادشي فيها حتى ال quick shift. وكتجينا écran TFT couleur 7 pouces مع ال connectivité Bluetooth، فيها ال navigation GPS intégrée، وفيها خمسة ديال les modes: mode sport، mode street، mode rain، mode custom.